حينما ينتهك القانون الدولي لا تظل سويسرا على الحياد. تصريح يعود لأوساط العام 2021 خرجت به مندوبة بيرن في الأمم المتحدة باسكال بيريزفيل، وذلك تعليقا على التوتر الذي يعيشه العالم وخصوصا القارة الأوروبية. سويسرا الدولة المحايدة منذ أكثر من 200 عام، والتي تجنبت الدخول في حروب وصراعات عالمية، باتت اليوم على شفا الدخول في صراعات الكوكب. تتحالف مع الناتو وتعقد شراكات أمنية مع الاتحاد الأوروبي، لكنها مع ذلك تصر أنها لا تزال على الحياد، وأن كل ذلك لا يؤثر في كونها دولة محايدة بالشكل التقليدي. يطالبها الناتو اليوم بمرور الأسلحة عبرها إلى أوكرانيا، ومع ذلك ترفض، لكنها على الجانب الآخر تتفق مع الغرب في العقوبات على روسيا. بين تناقضات الحرب الروسية الأوكرانية والخوف على المستقبل الغير معلوم في القارة العجوز، يكون مصير حياد سويسرا مجهولا حتى اللحظة. فما هي حكاية الحياد الطويل؟ ومع من وضد من تقف سويسرا اليوم؟ بينما كان جيرانها يذبحون بعضهم البعض، كانت سويسرا قد ضمنت حيادها بالكامل. فقبل أكثر من 200 عام، وتحديدا بالعام 1815، اجتمعت القوى الكبرى في فيينا لتعيد رسم خارطة القارة الأوروبية التي كانت خارجة من اضطرابات ثورية عنيفة. ومن بين قرارات ذلك المؤتمر كان ما يسميه المؤرخ أوليفيه مويليه بالقرار الذي فرض على سويسرا، وهو موقف الحياد الدائم، الذي تحول سريعا لجزء لا يتجزأ من تاريخ سويسرا الحديثة. حياد نتج بعد تأسيس الجمهورية السويسرية المشكلة من 19 كنتونا تتمتع بالاستقلال الذاتي، لكنها تخضع لبرلمان موحد. حياد اشترط على سويسرا ألا تشارك في النزاعات القادمة، ولا توفر أي مرتزقة لأي جهة مقابل عدم خوض حرب على أراضيها. قرار الحياد اتخذ لعدة أسباب، أبرزها موقع سويسرا الجيوسياسي في القارة الأوروبية، وفي ذات الوقت لتكون مقرا لأي معاهدات أو اتفاقيات لاحقة بين الأطراف المتنازعة، إضافة لكونها مركزا ماليا مهما لمختلف الدول والأثرياء حول العالم منذ سنين طويلة. خلال الحرب العالمية الثانية أظهرت سويسرا موقفها الواضح من الحياد، حشدت كل الرجال القادرين على الدفاع عن حدودها، لكنها في ذات الوقت وافقت على تخزين كميات هائلة من الذهب الذي نهبه جيش هتلر خلال الحرب. ومن جانب آخر رفضت استقبال اللاجئين اليهود الهاربين، وذلك خوفا من استفزاز ألمانيا ومهاجمتها. موقف وضح حياد سويسرا، لكن موقفها من اللاجئين اليهود وصف بالمخزي فيما بعد، حتى اعتذرت عن ذلك التصرف في أواخر تسعينات القرن الماضي. لكنها في الواقع نجت من حربين عالميتين دمرت القارة الأوروبية بالكامل تقريبا، وخرجت كما يمكن أن يقال المنتصر الوحيد منها. حياد سويسرا الإجباري أو القانوني أو حتى الرسمي دفع عدة دول لاتخاذ ما سمي بالحياد الطوعي، مثل بلجيكا ولوكسمبورغ والدنمارك والنرويج، والتي اتخذت موقف الحياد التقليدي في العلاقات الخارجية، والذي يعتمد على عدم التدخل بأي حرب وعدم دعم أي طرف ما ضد الآخر، وفي ذات الوقت المحافظة على علاقات جيدة مع مختلف الدول. لكن ذلك الحياد اختفى لدى تلك الدول تدريجيا مع نهاية الحرب العالمية الثانية، ومن ثم انطلاق الحرب الباردة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، إذ انضمت تلك الدول لحلف شمال الأطلسي، وهو التحالف العسكري الذي شكل لمواجهة التمدد السوفيتي في أوروبا الشرقية، وفي ذات الوقت ليكون رادعا عسكريا لها حول العالم. وعلى الرغم من كون سويسرا تعتبر شريكا لذات التحالف، لكنها تقول إن شراكتها بهدف التدريب والعمل على حماية حدودها في حال الهجوم عليها، كما تشترك مع الاتحاد الأوروبي باتفاقيات أمنية واستخباراتية. تقول أيضا أنها لحماية أمنها القومي وضبط حدودها مع الدول الأوروبية. كل ذلك لم يلفت أنظار أي دولة تراقب حياد سويسرا
حتى قررت الانضمام للأمم المتحدة عام 2002، وحينها باتت مجبرة على الالتزام بالعقوبات التي تفرضها المنظمة على الدول، وهو الأمر الذي وصف بالتخلي عن الحياد التقليدي. مع ذلك قالت سويسرا أنها تعتبر الاشتراك مع الأمم المتحدة في العقوبات والبعثات العسكرية ليس تخليا عن الحياد، بل هو من ضمن أهدافها لحفظ الأمن العالمي والالتزام بالقانون الدولي. كانت من بين الدول التي وصفت بالمحايدة لآخر السنوات هي السويد، والتي لا طالما اتخذت مواقف شبيهة بسويسرا، لكنها كتبت نهاية الحياد في هذا العام. فبعد الغزو الروسي لأوكرانيا قالت السويد أنها ترغب في الانضمام لحلف الناتو، كما قدمت أسلحة لكييف لمواجهة الغزو الروسي، لتعلن بذلك رسميا خروجها من تصنيف الحياد الدائم بدعمها العسكري لأوكرانيا. وهنا جاء الحديث عن سويسرا كيف سيكون موقفها في ظل حرب مشتعلة في القارة الأوروبية. في فبراير من العام 2022 وبعد الغزو الروسي لأوكرانيا شهدت شوارع سويسرا حالة من الغليان، إذ نزل الآلاف إلى الشوارع لإدانة الغزو الروسي ومطالبين بتقديم الدعم لأوكرانيا لمواجهة ذلك الغزو. كما قرر آلاف سويسريين تقديم منازلهم للاجئين الأوكرانيين، والذين قدمت لهم سويسرا حماية جماعية بدون تأشيرة. وظهر خلال تلك الاحتجاجات الغاضبة فئة كبيرة من الشباب السويسري الرافض لفكرة انعزال بلادهم عن الصراع مع روسيا، حيث ظهرت حركات سياسية جديدة تطالب بتوثيق العلاقات مع أوروبا وتبني استراتيجيات أقل انعزالية عن السابق. وتلك المطالبات تلقى في الواقع موافقة مبدئية من قبل الأحزاب السياسية في سويسرا. فبعد تردد قصير تبنت الحكومة السويسرية العقوبات التي فرضها الاتحاد الأوروبي على روسيا، وهو الموقف الذي أشير له بالتخلي عن حيادها القديم، ليتصدر العنوان العريض على الصحف العالمية: سويسرا تتخلى عن حيادها أخيرا. مع ذلك لم تؤكد سويسرا ذلك الكلام أبدا، وقالت على لسان مسؤولين عدة أن فرضها للعقوبات يأتي من ضمن سياستها الداعمة للحفاظ على الأمن الدولي، كما أن تلك العقوبات لا تعني تماما السماح بالدعم العسكري لأوكرانيا، إذ رفضت سويسرا طلبا ألمانيا للسماح لها بتصدير ذخيرة سويسرية الصنع للدبابات التي أرسلتها لأوكرانيا، كما رفضت مرور أي أسلحة عبر أراضيها يمكن أن تصب في النهاية لدى الجيش الأوكراني، ما أعاد الجدل حول نية سويسرا حول الحياد، على الرغم من خروج أصوات سويسرية تطالب بالسماح بإرسال الأسلحة لأوكرانيا، وذلك بوصفها مشروع يهدف للدفاع عن الديمقراطية الأوروبية كلها. ولكن بالتأكيد وعلى الرغم من كون الحرب الأوكرانية لم تتحول لعالمية حتى الآن، لكنها تمر على سويسرا بشكل مختلف تماما عن الحربين العالميتين. فاليوم يعيش العالم تطورا في الحروب السبرانية وحروب الفضاء، والتي تدخل ضمن حياد الدولة القابعة في قلب أوروبا، ما يدفع الكثير من السويسريين للتفكير في مسألة حياد دولتهم، إذ يفكر السياسيون اليوم بهوية واستراتيجية جديدة للبلاد، ومطالبات لتوثيق العلاقات أكثر مع حلف الناتو، بهدف بناء مشروع دفاع مشترك أو التوصل لاتفاق مرضي للطرفين يسمح للحلف بالدفاع عن سويسرا في حالة الحرب، خصوصا أن القادم لا يعرفه أحد وقد يكون غير متوقع في القارة العجوز. حتى اليوم تقول كل الجهات السويسرية أن البلاد لن تتخلى عن حيادها أبدا، فيما يقول الواقع أنها قد تكون مجبرة على ذلك مع استمرار الحرب في أوكرانيا أو حتى انضمام دولة جديدة لتلك الحرب. فاليوم سويسرا بالتحديد محايدة عسكريا وليس بالكامل كما كان بالسابق، ما يعني أن جدار الحياد ينهار يوما بعد يوم حتى يصبح ساقطا بالأرض، وحينها ستكون سويسرا عضوا في الاتحاد الأوروبي وحلف الناتو لتنضم لتحالف الغرب الذي ينتظر الحرب مع روسيا.